السلام عليكم. عصير منعش وسهل وصحي 100% وبفواكه متوفرة طيلة السنة. غادي نحتاجوا لهذا العصير حبه حامضه، حبه برتقالة كبيرة، وعندي هنا واحد 4 ديال الحبات ديال الفقوس. غادي نحاولوا نقشروهم غير شوية بعد ما نغسلوهم مزيان. كذلك الحامض والبرتقال نغسلوهم مزيان، كناخذوا القشرة ونحيدوا هذيك القشرة اللي كتطلق المرورية ديك البيضة كما كتشوفوا، وكنقطعوا الحامضه كاملة، كنحاولوا نحيدوا ليها هذاك العلف او العظم ديالها. كذلك نفس الشيء غادي نديروه للبرتقاله، وغادي نضيفوا النعناع، واحد وريقات ديال النعناع. هنا درت واحد كمية كثيرة ديال النعناع، تقريبا هنا واحد 6 ديال الوريقات. صافي غادي نخويو عليه الماء بارد وغادي نطحنوا الكل. هنا انا ما ضفتش السكر، ممكن تضيفوا السكر على حسب الذوق ديالكم باش يكون صحي اكثر. غادي ندير له غير العسل، غادي نصفيوه مزيان وغادي نديرو عسيله، وبالصحه والراحة.